السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم جبت لكم درس جديد بمناسبة العيد الأضحى المبارك، إن شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا. جبت لكم بدعية تاع بروكة 3 مترات، ومعاها جبت لي زيت خاص، هذا يدير 11000 متر، جبت مترة، وعندي هذا في الفاخر وهذا في الدق، وجبت الورود وخر هذا اللوازم. شوف انا طويتها على زوج، حنا نرفدو فوق 2 مترات في الجلال باش يجيها عريض. نشوفوا شحال نرفدو. هنا نرفد في العرض نتاعها 107 سنتيم، 2 مترات و14 سنتيم، خاطر متر منا ومتر منا، خاطر حنا زايدين 7 سنتيم منا و7 سنتيم منا. احنا هنا نقطعو، انا بغيت نديرها شويه عريضه لخاطر عندها 3 مترات، واليدين بغيت نديرهم اكسار، عليها بغيت نعرض لها في الجلال. نجو نقصو، بسم الله. هذا الكمام نخلوه، ونجيو هنا للجلد تاعنا على 2 نعاودو نطوها على 4. هذه لاطاي شويه كبيره، حنا هنا نديرو لها 22 خاطر في الظهر عندها 44. منذ النقطه نهودو حادة الابط، نهودو 24. نجو هنا لدورة الصدر نديرو 30 في دورة الصدر. كالعادة الزاوية القائمة، هيا هنا نخرجو ب3. نجو هنايا في حالة الابط ندخلو ب2. نجو هنايا نهودو ب3. من هذه لهذه النقطة نتاع الدوران، ونجو ندورو على حادة الابط حتى هنا دورة الصدر. هنا دورة العنق نديرو 8. نهودو هنايا نهودو ب7. هذه دورة الظهر، ونديرو الدوران، نربطو نقطة العنق بنقطة الكتف. نجو هنا نهودو هنا ب20 خاطر هذه كرون دو طاي، نهودو ب20 دورة الخصر. هنا ندير 28. ها هي النقطة، من هذه النقطة نهودوها 28. هذه النقطة نهودو بها الإفازي حتى نقطة الصفر هكا. بسم الله. هنا نخرجو بواحد 3 سنتيم. هيا 3 سنتيم. نجو نتبعو الخط هذا، شوف الخط هذا المنحني، نتبعو 3 3 3 حتى نقطة الصفر.
خاطر ما جاتنيش المقص حتى لهنا، خرجت هنا فوق هذا نقطة الصفر، خرجت هنا نجو هنا من هذه لهذه راها عندي 9 سنتيم، من 9 سنتيم ونخرجو هنا 9 سنتيم ونخرجو نديرو هكا الخط. هيا راني بدلت لكم الطابلة خاطر واحد الاخوات قالوا لي بلي ما حناش نشوفو مليح في الطابلة، راني بدلت لكم اخواتي سمحوا لي. نبدو واحد ونخلو واحد هذا تاع الظهر، نجو للامام 2 سنتيم. هنا هذه كاع تقلعيها سنتيم هنا، باش خاطر علاش نتقلعو سنتيم من الكتف؟ لا خاطر باش الكتف ما توليناش الرول، لكن حنا نقولوا الصدر كنلبسوه والبدعيه ما توليناش الرول، تولجينا في الامام. فهنا نقلعو هذا السنتيم هنا. نجو نعاودو من هذه النقطه، ديري المتر تاعك هكا وديري 22 سنتيم. نشوفوا شحال حنا مهودين منا، حنا مهودين 16 سنتيم. هنا شوفي هنا تدخلي بسنتيم واحد من هذه النقطه لهذه النقطه وصليها. شوفي احنا كي درنا الخط من هذاك من هذه الزاويه اللي هذا خرجنا، نخرجوا غير بواحد السنتيم كيما هكا، ندير هذا وران هكا وهي تعود هكا تجي هكا. دونك هذه نقلبها ونطبعها. ها هي انطبعت. يدين نقلعو هذه القطعه وهذه القطعه، نخلو غير هذا اللي في الوسط. دونك حنا ثنيناها على زوج. هنا ندير لها 23 سنتيم، نديرو 19 سنتيم من هنا لهنا، نجو نقصو نشوفوا العرض نتاعها عندها 29 في الزند. الدورة تاع العنق تاعك هكا، وها هي هنايا العنق. دوك نقصوها مرة واحدة مع البطانة مع العنق. نحكموا الخط هذا الثاني. هذه ونجو نعاودو نضربو. ها هو العنق وهي البطانة. هنا نغلفو، نحطو الوجه على الوجه ونديرو الإبانكل هكا ونخيطو منا صاير داير. هنا ديري قطعة هكا، ديري 3 قطع ولا
انا هاد القطعه باغي نديرها في الصدر هنا، باغي نديرها على الطيات، نديرها هنا في الصدر هنا في هذه المنطقه. شوف عندي القطعه طويله، حنا نكفوها كما هاك. هي حنا درنا طبقات، نعاود ندير لها هذه الطبقه، نعاود نثنيها من جهه اخرى. هاي عندنا قطعه. نجيو للصدر هنا، نحطوها هنا، نحطوها هنا في الوسط. تحطيها في الوسط، هذا يساوي هذا، باش ما تجيكش وحده عوجه على وحده. نخيطي هكا، شوفي هي ثبتنا القطعه. نجيو هنا هذه نظرفوها، تلغي هذاك الزياده اللي تكون على البطانه، الظهر بالبطانه. نجيو هنايا نديرو واحد الشريط، نديروه هكا كروازي في الظهر كيما هاك. شوفي كيما هاك، هذا الشريط نقسموه على زوج. راني خيطته وقلبته وحددته. انتي من الكتف، ها هي الخياطه، انتي قلبي الخياطه تجي لداخل، تجي كيما هاك. حنا نحكمو بالإيبانغل، شويه تبعديها على الخياطه باش تحكمي هذا السنتيم تاع الخياطه. تحط الكروازي تاعك مليح باه يجيك نيشان في الكروازي هنايا. بطانه كيما العاده نلوها كيما هكا. هي حنا خيطنا. شوفوا دوك نجيب اليدين، شوفي ها هما اليدين، نديرو من الابط للابط، ها هو الابط وها هو الابط، نجيو نخيط. كملت زوج يدين، ندرك نجيو نربطوها. كملت الجوانب ودرت لها السرجي. دروك واش ندير، دوك ندير الكفه هنا في اليدين،